السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في صوت الحقيقة مباشرة بمدينة درب غلف. أنا نقولش لا. السير. يا ام صافي. أم يعني مسكينة اللي هي محروقة على بنتها، راك عارفين اليوم العواشر، لا إله كبير إلا عبد الله. محمد رسول الله. أنا déjà خالتي مصورة معاك. بنتك الأولى. ها الثاني. بغيتك تشرحي للناس. انا مضيومه بك يا محروقة محروقة على الجبنات، نيتي وحده جوج، وحده دخلت ظلم الحبس، وحده ثاني مشى هذا التليفون هذاك اللي في الحبس، ظلم ظلم ظلم، ما ضاربه ما دارت حاجة، معوله نهار الثلاثاء غتخرج. هادشي اللي خرجت انا، ما خرجت مع عند الجلسة مع داك، خرجت انا مع 11 النهار، خليت الدريه كتصلي كل شيء، خليتها قلت لها شوفي يا بنتي انتي انا راه غنمشي عند الله اليوم، راه اختك عند الله، انا راه كنقول لها عيدي هو اختك تخرج، عيدي هو اختك تخرج، انا راه ما عندي من عيد ما ندير بيه، راه عيني هما بنياتي، عينيا راه ما عندوزهمش وما غنفوتهمش، بناتي جوج، مسمى كريمة راه في الحبس ما دايرة والو، نهار الثلاث كنت غنقول راه تخرج فرحانة، جيت صدمت من داز الزلزال رجعوها جلوها، حيت تشد واحد الدري خو داك ايوب تشد، قلنا راه صافي الحكم ديال الله، انا كنقول لا من عند الله مرحبا، الا من عند العبد لا سماحة، ضعت الجبنات ما عرفت من عند الله ولا من عند العبد. جيت قلت داز المحكمة، جيت بحالي يلا دخلت صونيت بعدا في المحكمة تاعيت، صونيت في المحكمة تاعيت ما جاوبتنيش بنتي، صافي جيت للدار، حنزلت دخلت طلعت مع الدروج لقيت الباب محلول، لقيت الباب مبسم، هي ما كايناش، السوارت ما لقيتهمش، هي عندها السوارت فوق من داك ما كاينش السوارت، غطنا ديك تاع التليفون محطوطة فوق الميده مليوحه، التليفون ما كاينش. صونيت عاوتاني درت انا قلت لكم راه خارجه، صونيت تعيت ما كيجاوبش التليفون، ما كيجاوبش حتى لواحد 25 دقيقة، شي 25 دقيقة هو يصوني عليا عاوتاني التليفون، صوني عليا privé، تصنت الهضرة، هو بحال شي هضره بحال شي سوق بحال شي حاجة بحال المحطة بحال شي حاجة بحال المحطة بحال السوق بحال شي حاجة. جيتو الصهد كاين نهار الثلاث، راكم عارفين الحرارة اللي كانت نهار الثلاث. خرجت عاوتاني لبست جلابيتي تاني وخرجت، خرجت شديت طاكسي شديتو للمحطه، قلبت الكرام كامل في المحطة اللي داك نوريت الصويرطه، خرجت الصوار وخرجت الصويرطه، ما نقلب تعيت ما لقيتش المحطة. جيت عاوتاني نقلب من نهار الثلاث وانا كنقلب، تليفون طافي، تليفونها طافي، هي ما عندها صحابات ما عندها حتى حد، هي راه معروفة في كاينه، حنا ما طالبين منهم حتى حاجة، طالبين منهم يصيفطوها لدارهم، هادشي اللي كنطلبو، هي راه عارفين وحنا في كاينه، حنا ما نجبدو التحقيق راه كاينه، عارفين التليفون في كاين وعارفين هي في كاينه، حنا التحقيق راه غنجبدوه، حنا مديكرارين وعندنا السلطة، ماشي ما عندنا السلطة، عندنا غيجبدوا النملة من كتدوز، النملة راه غيجبدوها راه غيجبدوها، حنا ما طالبين من هذوك الناس حتى حاجة، طالبين الدريه تجي لدارهم. دابا اذا انت عارفاها في كاينه؟ كاينه عارفه، الا جينا نهضروا حنا غنقولوا في كاينه، حنا كنتسنى حنا كنديروا لهم الرسالة باش يفهموا روسهم، هاديك ولا هذاك حنا كنعطيهم الرسالة باش يفهموا روسهم، باش يقولوا سيري لعند ميمتك، امك محروقة عليك سيري عند امك. انت شحال عندك من عام؟ اذا كيغرر بها شي واحد غرر بها الشيطان، هي دريه صغيرة، هي عندها 12 عام. حنا ماشي حنا امهات، حنا نعرفوا النملة في من كدوز. هذيك الدريه صغيرة يلاه عندها 12 عام، علاش نغروا؟ عندنا خواتاتنا، عندنا امهاتنا. انا من راسي جبد عندي ولدي الله يرضي عليه، الله يفرشو بالرضا ويرضيه بالرضا، كان بنت المراة ما عمرو ضحك عليها، راه عنده 25 عام، راه زيادة 95، راه عايش في اوروبا، ما عمر شي واحدة بنت الاصل ضحك عليها، كان كيقرا في الولفه وراه كيعرفوني، كيشوفوني دابا راه كيعرفوني، راه قرا معاهم ولدي، قرا مع الصغراوي نور الدين، قرا مع الدراري، قرا معاهم، هذا بحال ولادي قرا معاهم، راه كيعرفوني بالله ما عمر وليت تبسل على شي وحده. وهاد الناس اش بغاو؟ الدريات صغار اش بغاو عندهم؟ حتى الا باغي شي وحده خصو يمشي قدو قدها. نشر عبره قصيره، ما كتعرف حتى فين تنعس. دابا اذا من انت عارفه، علاش مشيتيش عند الناس نيشان؟ انا دابا هذوك الناس بغيتهم هما يفهموني، هما بغيتهم يفهموني ويردوا الدريه لدارهم، حيت قصيرة وصغيره. وانا راه كنطلب جلاله الملك والسيد الحموشي والشعب ديالي يوقف معايا، وفين ما شاف هذيك الدريه يبلغني. انا نعطيكم النمرة ديالي، يبلغني في نمرتي 0777440076، يبلغني في هاد النمره. الله يرحم لك الوالدين. هذيك راه قصيره، يتيمه، ما عندها لا اب لا ام، بحال اللي ام حتى هي قتلتوها، مديتونا بنتها حتى هي قتلتوها، عميتوها هاد العينين بجوج، راه عميتوني في الاولى وعميتوني في الثانيه. راه حشومه. الا من عند الله مرحبا بها، الا العند الله لا سماحه. انا راه ما دايرة حتى حد شي حاجه. اللي دايرني يجي يواجهني انا، اللي داير لي شي حاجة يجي يواجهني. واش انا كيعرفوك هاد الناس اللي مشات انا ما عندهم؟ عرفتش، انا ما عرفت حساب، ما عرفت شنو. انا الشكوك عطاني الله، الشكوك عطاني الشكوك كلشي. انا بنتي ما غتخرج، انا بنتي كنخليها في الدار، انا بنتي واش كتقرا؟ كتقرا، كتصلي، كل شيء. بنتي انا ما عندهاش ديك الحراميات. انا بنتي التليفون ما طفيش، شي تليفون ما طفيش، تليفونها طافي، ما طفيش بنتي تليفونها. شحال وهي خارجه دابا؟ خارجه من نهار الثلاث. انا نهار الثلاث جيت من مع 4، جيت ما لقيتش بنتي. انا زايد تقولي ديك 3:30 كنت في الدار، 4 طفى التليفون مرة وحده. اللي تصنتوا المكالمات، طفاو التليفون هما. التليفون غيبان، الدريه راه غتبان. والله ما يكونوا معانا مزيان، حنا ما نادوهمش، يصيفطوا الدريه لدارهم، راهم غيتاداوش. الا بغاو يتاداو راه غيتبعوا المخزن، وحنا ما بغينا نادو حد. حنا مجربين المخزن، مجربينه، مجربين قفتو، مجربين المحاكم، ومجربين كل شيء. يعطونا التساع، يصيفطوا لي بنتي. انا راه ما تعمونيش في العين الاولى وتعموني في العين الثانيه. انا راه انا عندي الكبدتي وانتم عندكم الكبده، وغتكون عندكم الكبده وعندكم مواتكم، عندكم خواتاتكم. دابا فاش مشيتي للبوليس، اشنو قالوا لك؟ مشيت، الله يكثر خيرهم، وقفوا معايا السلطه، الله يرضي عليهم، الله يرحم لي من الوالدين، وقفوا معايا بلا ما نسمي الدائره. وقفوا معايا، الله يخليهم، الله يجازيهم خيرا. هزوا لي ال dossier، دابا ال dossier في l'APJ، ال dossier في l'APJ، كيديروا بحثهم، كيديروا الاجراءات ديالهم. مع سيد الحموشي تا كيدير الاجراءات ديالو. تا انا بغيت نلحق ليه هاد الرسالة باش يخدم مع الدريه. هاد الدريه راه صغيره، ها هي هاد الدريه راه ماشي كبيره. راهي غادا يديروا، غيترسل لكم تصاوركم، تصاور غيترسلوا مع القناه. والدريه راه صغيره، راه ماشي كبيره، راه صغيره، راه ما كتعرف الحراميات. شحال عندها؟ عندها 12 عام، زايدة في شهر 11، باقا صغيره، راه طويله، راه اللي شافها راه دايرة الزيف. واش في الاواخر شفتي بنتك تبدلت لا. عليها ما شي تبدلت والو انا شي بنتي. تحركات، شي زعما؟ بنتي والو، ما عرفتش. انا بنتي الصدمه، انا بنتي ما تحركت لي حتى حاجه. انا بنتي تصدمت من خوتها مشدوده، صافي. دي الصدمة ديال اختها، ديال الصدمة ديال اختها مشدوده. هذه هي الصدمة اللي عندها صدمة اختها تشدات ظلما. ما عندهاش شي صدمه، نقولوا شي صدمة عندها ولا شي حد كتخاف، تخاف من شي حد ولا شي حد، ما عندهاش. حتى خوتي ما كيهضروش، لا غتخاف منهم لا خوتي ما كيعرفوش حتى حاجه، ما عندها. سولتي على صحاباتها؟ ما سولتي عندها على العائلة؟ صحابات. سولتي عندها العائله؟ مع العائلة ما عارفين حتى حاجه، حتى واحد ما عارف شي حاجه، حيت العائلة ما كيعرفوش وما بعيدين مني، ما يعرفوهاش وما كيشوفوا. يعني ما كاينش شي قرابه؟ لا والو. يعني والو. زعما. لا، ما نقولوش مشات عند شي حد في العائلة ولا والو. حنا بغيت سيد الحموشي وبغيت جلاله الملك يشوف من حالي، يشوف من حالي، الله يرحم الوالده. جريت راسي، راني راه العشاء ما جبتوش انا، راه ما كاينش اللي يعطي ليا. ويني باش انا نبقى ضيعان على بناتي نتسطى؟ لا، راه عندي وحده في الحبس، لا تسطيت على هذه، راه وحده في الحبس، راه خصني نكون معاها. حتى الاخرى في الحبس راه كتبكي، راه دخلت عندها البارح كتبكي، اليوم صبحات كتعيط ليا كتبكي كتبكي، كتقول لي العارمه ما بقاي ليا انتيا. اختي راه تقلبي على وجلسي وشدي الارض. ماما راه حسيت داك البارح شافتني غنموت عندها تما. وانا راه جلاله الملك، كنطلب جلاله الملك الله ينصرو لينا، الله يحفظو لينا، الله يطول لنا عمره، ونطلب لاش الحموشي والشعب ديالنا. حنا الشعب ديالنا كله هو الفوق، كاع الفوق هو الشعب ديالنا. شعبنا راه غيشوفها هي راه هي لابسه الجين ولابسه قويميجه بالكاروات ولابسه السبرديله كوفرا غوزيه بال rose وعندها واحد السنة مهرسه. راه اللي شافها الله يرحم لكم الوالدين، التليفون راه عطيتو ليكم، بغيتو نعاودوه ليكم نعاودوه. عاودي. 07774 076. راه الدريه صغيرة بيضة، دايرة كدايره زيف كحل، عندها الجين، جاكيطه الجين طويله، هي دايرة الخمار وخرجت بالجين والجاكيطه الجين هابطة بحال ال manteau، بحال ال manteau، وراه عندها في سنتها هادي مهرسه، سنتها مهرسه طايحة. الله يرحم لكم الوالدين، اللي شاف هاد الدريه يتبع يرسلني ولا يرسل السلطه. الله يرحم لك الوالدين، انا راه مديكرارا في l'APJ، اللي عرفني يتصل بيا. الله يرحم لكم الوالدين، اللي شافها يتصل بيا. الله يرحم لكم الوالدين، انا كنطلب المخزن يخدم. وكديره في القراية هي ديالها خالتي؟ ما سوقيش انا كاع ديك القراية، شتي انا القراية. لا زعما ما ربنا تكون تاثرت من النتيجة ديالها لا ولا شي حاجة زعما. حتى حاجة، شي بنتي انا ما مأثره من حتى حاجة، بنتي انا مأثره من عقلها وصافي، عقلها وشكون اللي عيط لها في التليفون تا خرجت، شكون اللي عيط في التليفون تا خرجت، حيت بنتي اللي عيط لها في التليفون راه خرجت. ودابا انا كنطلب، هما كيسمعوني، انا ما غنادي حتى حد، طلب يصيفطوا لي بنتي، راه ما يعملوش في عينيا، راه عندها جوج عوينات، جوج عوينات، عين وحده راه مشات وعين الثانية هي بقات حيدتوها ليا. كنطلب جلالة الملك وسيد الحموش، الله يرحم لكم الوالدين، الشكر لله.